قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا لا ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحد ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.